السلام عليكم اخوتي، مرحبا بكم في قناة نبيل تك تي نبيل تك. اليوم ان شاء الله غندوي على l'application logo dessin. بالنسبة لهاد l'application فهو الدور ديالها هو كتقاد لوغو، هاي كيف ما كتشوفوا. بالنسبة للتحميل فغنخليكم في ال description. بالنسبة اللي عنده chaîne، عنده شي مثلا page فيسبوك، عنده قناة في يوتيوب مثلا، بغى يقاد لوغو، فهي كيف ما كتشوفوا فهاد التطبيق هذا اللي هو غني بلوغوات. فهاد اللوغوات هو كيف ما كتشوف فيهم ال pro. هما اصلا ما déjà محطوطين حتى بلاصة اخرى، فهما بالنسبة كاينين من التطبيق، فما علينا حنايا. فبالنسبه اللي بغى يقاد لوغو فهي كيف ما كتشوفوا تقدر تقاد لوغو بصيغة PNG. مثلا حنايا بغينا نقادو مثلا ما نكريو واحد ال chaîne في يوتيوب وخصنا لوغو. فمثلا بالنسبة للقناة ديالاش نختارو مثلا شي حاجة مثلا ديال la photographie. بالنسبة اللي بغينا نقادو لوغو ديال la photographie خصنا غير نعرفو نخدمو بهادي. مثلا بالنسبة لل company name فنمحيوها، هادي حتى هي تمحى، فيبقى لينا غير هاد اللوغو هذا فغنقومو بهذا. بالنسبة للامور فغنقادو نقول نديرو ajoute، لا غنديرو texte، مثلا نسموها photographie طوني. فبالنسبة للوغو نخليوها فوتوغرافي، فتقدر تبدل السمية. بالنسبة مثلا فوتوغرافي بالنسبة للون فنقدروا نبدلو اللون حتى هو، مثلا نخليوه بهذا الشكل هذا جا مزيان. فلوغو راه ساهل كيف ما كتشوفوا باش تقاد لوغو. فنختارو 1000 بيكسل. وبالنسبة لل PNG ولا بي هادي فديروا ليه download ونرجعو نكملو على dessin ديالها. فمثلا لو بغيت ajouter icône كيف ما كتشوفوا فكاين بزاف بالنسبة لل education، بالنسبة لل business، art، هاي كيف ما كتشوفوا هذا نقدروا نختاروه حتى هو. مثلا نقادو به لوغو في la photographie، مثلا نختارو شي dessin يكون زوين. مثلا نختارو هادي. فهاي كيف ما كتشوفوا فوتوغرافي، مثلا الفوتوغرافي تقدر دير السمية ديالك. فمهم بالنسبة لهادي هاي كيف ما كتشوفوا بالنسبة للالوان ديال l'arrière ديال l'image l'arrière. فبالنسبه هاي كيف ما كتشوفوا تقاد، فكاينين الالوان بزاف هاي كيف ما كتشوفوا. فمهم كتقدر.